الزهرة يمه. افتحي يدك هيك، شوفوا عندنا هنا هذا برغي طبيعي كل احنا شايفين، وهذا الصمونه مالته مثل ما يقولون. اريدك تسدينه تضبي لي الاخير، ضبي. okay تمام. تعرفون كلكم هذا البرغي اذا انشد هسه عادي ممكن الاخير طبيعي هذا هو هيك. ايه اذا نريد نفتحه يا اما نجيب هاي سبانه ونفتحه بها، يا اما هيك بدينا. بس دائما اكو بجسم الانسان طاقة ايجابية وطاقة سلبية، صح؟ فراح نستخرج هاي الطاقة السلبية هاي المرة. اريدك تركزين على هذا وتخلين كل تفكيرك بيه. شوف ركزي. افتحي ايدك. يما اسم الله الزهرة. يما يما. حاولني بزونه. بزونه؟ اكو طبعا اكو شغله هذا، بس لا اسوي يا الله، لا عليك الله لا ارد اعيش. صديقي اسمه مزيون، طبعا هو حبك وحب يهدي لك فالشغله، ركز عليه. 1 2 هذا قلب لك. thank you.